يسألونك ماذا ينفقون يسألونك ماذا ينفقون ما أنفقتم من خير وما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل ما وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم كتب عليكم القتال وهو كره لكم كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون والله يعلم وأنتم لا تعلمون يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قتال فيه قل قتال فيه كبير قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وصد عن لفظ شرط يا ابني وصد عن سبيل الله وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا عن دينكم إن استطاعوا
ومن يرتد منكم عن دينه فيمت ومن يرتد منهم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. هم فيها خالدون. Very good. Can I repeat that one time, is it? يسألونك